يا مواليد انت؟ 85. 85 مخلف 8. والله العظيم يعني واحد مرات يفقد اعصابه، تطلع منه فد كلمات. يعني 85 مخلف 8 وثمان بنات. انت ذيك مرة قلت لي بالحواسم وتشينكو. الحواسم. كم غرفة عندك، وحده لو اثنين؟ لا، واحدة. وكلكم انتم 10 نفرات بغرفه واحدة؟ غرفة واحدة. هسه هذا شو تسوي له؟ بس انت اوصيك، عاشت ايدك، انت لا تقطع الخلفة. فد 14 15، ومن يسالونك ليش؟ قل لهم على الله. نعم. اي نعم، عافية. عاشت ايدك. ابد شلبه واحدة. يعني والله العظيم ما اعرف يعني بالمقابل ايضا اكو يعني سوء تدبير من الناس، فعلا اكو سوء.